السلام عليكم خاوتي، بزاف بعثوا لي في les commentaires يفتشوا على فيزا المكسيك. كاين اللي باغي يروح يحوس وكاين اللي باغي يحرق على الامريكان. انا ما ننصحكش خويا على الطريق هذيك، surtout تيخوانا ولا رينوسا، الطريق راهي مزيره بزاف مثلا. المهم الفيزا تاعها راهي شوية سهلة وال dossier تاعها سهل. اول حاجة نبداو بالاستماره. عندك الاستمارة وعندك جواز السفر زائد النسخة تاعو، عندك صورة شخصية 3.9 على 3.1، عندك كشف بنكي 3 شهور يكون فيه 2200 وشوي، عندك حجز فندقي مؤكد أو دعوة من مكسيكي، حجز طائرة، وال dossier تاعك تاع الخدمة تجيب شهادة العمل وكشف الرواتب وشهادة الضمان الاجتماعي. وبالنسبة للتجار تجيب سجل تجاري مترجم زائد C20. هذا ال dossier تاعك كامل بعد ما تلمو واش دير؟ تسكانيه وتدفعو هنا. OK، ها تدفعوا لهم هنا وتستنى بالك 5 ايام 6 ايام لا كان عطاوك الفيزا. راهم يبعثولك، تدي واحد 700,000 معاك وتدي ال dossier اللي في الصورة تديه معاك وتروح يعطيوك الفيزا. اذا كان ما عطاوكش الفيزا راهم يكتبوك بلي ما عطاوكش الفيزا. وصلت نبي ما تخسر والو. هذه هي. ولمزيد من المعلومات هاو ال numéro تاعي تاع الواتساب، اتصلوا بيا والمعلومات كامل نعطيها لكم بربي ان شاء الله. وخاوتي ال partage ال partage وال explore، رانا نديركم في الفيديوهات بصح ال compte راهو طايح خلاص.